مباراة جديدة ما بين برشلونة واتلتيكو مدريد في الدوري الاسباني. طبعا في الجولة 19 مقدمة، طبعا لانه الجولة 19 دي وقت السوبر الاسباني ان شاء الله تعالى يعني. برشلونة يفوز على اتلتيكو مدريد 3-1، طبعا بأداء كويس جدا، أداء كويس نسبيا بالنسبة طبعا للاعب برشلونة وبالنسبة للحالة اللي فيها برشلونة. سجل الهدف الأول لأتلتيكو مدريد عن طريق أليكس باينا. أليكس باينا سجل طبعا من تمريرة عالمية جدا. طبعا أليكس باينا ضرب الدفاع اللي كان مغطي الأوفسايد ألا هو كوبارسي. كوبارسي يا جماعة ملاحظ إن هو مش قادر يشتغل على الأوفسايد تراب بصراحة، مش بينفذها بأحسن حاجة أو كوبارسي، لكن طبعا على طول بيسجل أليكس باينا الهدف الأول لأتلتيكو مدريد. خروج طبعا خاطئ شوية من خوان جارسيا، لكن يا جماعة خوان جارسيا كان عالمي، كان عالمي برضه في ماتش ديبورتيفو ألافيس، كان عالمي النهارده، خرج في كذا كورة وأنقذ برشلونة، فكان عالمي خوان جارسيا. بعد كده برشلونة بيستحوذ استحواذ سلبي من برشلونة طبعا، لأنه أتلتيكو مدريد كان قافل دفاعاته وكان واقف صح في الدفاع، فكان قافل دفاعاته خالص. يامال النهارده كويس، يعني ممكن نديه مثلا 6/10، كويس والله بالنسبة للحالة اللي فيها برشلونة. لكن طبعا ملاحظ انه لامين يامال مش بيظهر امام الفرق الكبيرة بصراحة، مش بيسجل او كده، بس اهم حاجة بيسجل في الماتشات اللي انت تكون محتاج فيها النقط في الدوري، فدي حاجة كويسة برضو مش وحشة. بعد كده الهدف الاول كان سجله بتمريرة عالمية من نص الملعب الا هو من بيدري جونزاليز. بيدري عالمي طبعا النهارده، قدم مباراة كويس بالنسبة ان هو لسه راجع من اصابة، ووقع في الدقيقة حاجة و70 تقريبا، في الدقيقة 70 وقع بيدري، فطبعا ما قدرش يكمل المباراة للنهاية. هانز فليك كان قال في المؤتمر الصحفي قبل المباراة بيدري هيكون أساسي لكن مش هيكمل لغاية نهاية المباراة، لكن طبعا بيدري ما قدرش يكمل. لكن بيدري النهارده كان عالمي، ساهم في هدفين، اسيست وبراي اسيست اللي هو في الهدف الثاني، لكن اسيست لرافينيا. رافينيا النهارده عالمي جدا، بيقاتل دايما، الجرين عنده عالمية، بيضغط. سجل الهدف الاول البارسا وهدف التعادل عن طريق رافينيا دياز. رافينيا طبعا على طول بيراوغ اوبلاك وبيحطها هدف من تمريرة عالمية من بيدري. وطبعا رافينيا كان ضرب الدفاع، فكان عالمي جدا رافينيا. بعد كده طبعا استحواذ برضو سلبي شوية من برشلونة، لكن بعد كده في الشوط الثاني حتى يأتي العالمي داني اولمو. داني اولمو اخيرا بيسجل. داني اولمو كويس ما شاء الله في اخر ماتشين، لكن طبعا وقع كده على كتفه، هنشوف بقى الإصابة ايه، بس يا رب ما تكونش طويلة عشان طبعا فيرمين لوبيز مصاب، يعني نتمنى السلامة بإذن الله لداني اولمو. بيسجل داني اولمو بالقدم اليسرى 3 أهداف في ماتشين، حاجة عالمية جدا بالنسبة لداني اولمو، فعلى عالمي يعني. بعد كده يا جماعة أتلتيكو مدريد عالمي جدا، بيهاجم كتير، كان خطير جدا يا جماعة والله. سورلوس نزل، خفت منه جدا من سورلوس بصراحة ان هو يسجل، لكن الحمد لله ما سجلش يعني. حاجة جميلة جدا ان برشلونة يكسب. طبعا خلاص برشلونة في الصدارة بجدارة. برشلونة في أسوأ موسم ليه، في أسوأ حال ليه، ما عندوش دكة، يعني نزل مثلا درو، نزل كاسادو يا جماعة. راشفورد عالمي جدا، بالدي النهارده كويس، كوندي، ليفاندوفسكي سيئين جدا. ليفاندوفسكي ضيع ضربة جزاء فطبعا كانت ممكن تخلي الماتش 4-1 كمان. داني اولمو ايضا كويس، جاب ضربة جزاء وسجل هدف. النهارده جيرارد مارتو كويس، كوبارسي كويس، بالدي عالمي ما شاء الله، بيدري كويس، طبعا داني اولمو كويس، كل دول لعيبه كويسه جدا. ايريك جارسيا النهارده بالمناسبه كويس يعني. كاسادو مش افضل حاجه، لكن راشفورد عالمي، نزل يا جماعه، حاول محاولتين كانت ممكن يسجل منهم اهداف يعني، واحده صدها اوبلاك والتانيه كانت جنب القائم، فكان عالمي راشفورد. وبراي اسيست لانه اسيست طبعا لبالدي، والهدف الثالث كان سجله فيران توريس، طبعا من اسيست من بالدي. براي اسيست كان اللي هو مقابل الاسيست كان راشفورد، وعلى طول بالدي بيعمل اسيست، وعلى طول بيستلمها على طول فيران توريس ويسجل، فكان فرحة جميلة جدا. الماضة بالمناسبة يعني، الماضة ضيع كرة يا جماعة والجون فاضي بالنسبة لأتلتيكو مدريد، فدي اللي خلت برشلونة يكسب، كرة الماضة الضايعة من أتلتيكو مدريد. ألف مبروك للبارسا. بالمناسبة يعني جوليان ألفاريز ما جاش الماتش، مش موجود جوليان ألفاريز. أتلتيكو مدريد النهاردة عمل مباراة كويسة نوعا ما، بيهاجم كويس مع سيميوني، لكن برشلونة هو اللي انتصر. طبعا اظن كده ان الضغوطات نصها اتشالت من هانز فليك، فدي كانت فرحة عالمية. وي سبورت هانز فليك، ندعم يعني هانز فليك في حاجة عالمية. هانز فليك طبعا من المدربين العالميين، من المدربين اللي جم اثبتوا نفسهم في اسوأ موسم ليه، في اسوأ حال ليه، ما عندوش دكة، عنده فيرمين لوبيز مصاب، عنده يامال مش افضل حاجة، متصدر الدوري، فكل الدعم لهانز فليك، كل الدعم للعيبة. فيران توريس بيسجل، وداني اولمو، والعالمي رافينيا،
واليكس باينا كان سجل لاتلتيكو. فوز البارسا على اتلتيكو 3-1 في الليجا. سلام.